سلام سلام، نتمنى تكونوا بخير نتوما تشوفوا في la vidéo تاعي. جبت لكم اليوم الوصفة تاع الشربات اللي راهي دايرة حاله على مواقع التواصل الاجتماعي. باش نكون صادقة معكم من الاول، هاد الوصفة ماشي تاعي انا، هذه وصفه شفتها دور بزاف، قلت نسييها وإلا عجبتني نبارطاجيها معكم. والصراحة النتيجة تاعها عجبتني بزاف، مليحة بزاف للناس اللي عندهم problème في الكولون، اللي ما يبغوش ما ياكلوش هذاك l'acide ويخافوا من صوالح تاع برا وكاع. surtout هاد الايام زعما رانا نشوفوا بزاف الوسخ برا وكاع، رانا نيفيتو بزاف الماكلة تاع برا. هاد الوصفة تنفعكم بزاف شهر رمضان، استحفظوا بها وسيوها. نبداو في الوصفة تاعنا. نسحقوا pot تاع ياغورت يكون goût vanille ولا goût citron اللي تبغوه، نزيدو معاه يكونوا عندنا شحبه تاع ليم، نغسلوهم نشفوهم ونديرو ال zeste تاعهم. من تكونوا ترابو فيهم رابو غير هذيك القشرة الفوقانيه الصفراء، ما توصلوش هذاك الابيض باش ما يديرلكمش المرورية، parce que كي توصلوا لهذاك البيوضيه يديرلكم مروريه. رابو زوج ليمات تاعكم هادوك مع ال pot تاع الياغورت، زيدوا عليهم كاس تاع السكر. شوفوا، في الاول ديروا كاس تاع السكر، ومن بعد من مولي تكملوا الحلاوة تبقى عندكم، قادر تنقصوا قادر تزيدوا لها في الحلاوة. دروك دائما انا نقول لكم اي وصفه نعطيها لكم نقول لكم ذوقوا. هنا هذاك sucre poudre كان كمل لي، درت هذا السكر تاع les morceaux، بصح داب غير درته في الياغورت صاي يبدا يذوب. خلطوا bien هذاك السكر تاعكم مع ال pot تاع الياغورت مع هذاك ال zeste تاع ال citron. جيبوا هذوك زوج حبات تاع ليم تاعكم اللي قلعتوا لهم ال zeste في الاول، قشروهم كيما نقشروا التشينه وكاع، وقلعوا لهم هذيك القشرة البيضاء، ما تخلوهاش parce que هي اللي تطلق المرورية في الليم. قلعوا هذيك القشرة البيضاء ونقطعوهم، ونقلعوا لهم هذاك اللب الابيض الدخلاني، نقلعوا لهم العلف، نخلو كي شغل غير الليم صافي، parce que هذاك اللب تاعه الابيض اللي يجي في الوسط وهذيك القشرة البيضاء اللي تجي تانيك في البرة تاع الحبة تاع الليم هي اللي تعطينا هذاك l'arrière-goût، هذيك المرورية كي نميكسوهم، parce que غادي نميكسو هاد الليم مع الخليط اللي درناه الاول. نقطعوا هذوك زوج حبات تاعنا كيما قلت لكم، مولي نقلعوا لهم العلف ونقلعوا لهم اللب ونقلعوا لهم هذيك القشرة البيضاء، ونزيدوهم على الخليط الاول تاع السكر والياغورت وال zeste، ونزيدو عليهم نص يودرو تاع الماء. شوفوا، في زوج حبات تاع ليم غادي نديرو يودرو تاع الماء، نديرو غير نص تاع الكمية الاولى، نديرو غير نص يودرو، ومن مولي نميكسوهم نزيدو النص الثاني ونزيدو عليه la vanille. la vanille ما ديروش هذيك ال liquide اللي يجي فيها la couleur، ديروا هاد la vanille تاع la poudre. وجيبوا ال bras mixeur ولا الغوبو ولا ال hachoir ولا اي حاجة تميكسو بها، ميكسو هذاك الليم bien مع هذاك السكر والياغورت وال zeste حتى ما تولوش تشوفوا هذاك الليم صاي يتفتت كاع. وجيبوا صفايه وصفوا الخليط تاعكم، puisque قلنا شربات، شربات ما يجوش فيها هذوك les pulpes تاع الليم، وبالك علفه هكا تكون هربات ولا ما قلعناهاش، même رانا دايرين فيه ال zeste، هذاك ال zeste ما ينطحنش كاع. صفوا كاع هذيك la quantité اللي طحنتوها تاع الشربات تاعكم وزيدوا عليها ال quantité الزوجة تاع الماء اللي هي نص يوترو. درنا نص يوترو في البديه ونص يوترو في المرحلة الزوجة من مولي طحنا، en tout عندنا يوترو. ونقولها لكم ونعاودها لكم، السكر والماء يبقى كي شغل يبقى اذواق. كما انا في النص زاوج ما درتش كاع نص يطرو، نبغي هذيك l'acidité تاع الليم، نقصت شوية من الماء. وكاين اللي ما يبغوش هذيك l'acidité قادر يفوت لك حتى اليوترو، même السكر قادر في هذه المرحلة ذوقوا تجيكم ناقصه حلاوة. وصفة رمضانية بامتياز، ديروها تبرد وقدموها في الإفطار ولسهراتكم الرمضانية. إن شاء الله الوصفة تكون نالت إعجابكم. ما تنسوش تخلوا لي j'aime و commentaire شباب كيما كيفكم. تلاقوا في وصفة واحدة أخرى إن شاء الله وتدبيرة واحدة أخرى. تهلاو لي في روحكم بزاف بزاف بزاف. bye.